البوليس، نعاودوا نعملوا لها l'étape هذه الكل من الاول. مش عنده الحق باش يشتكي. واضح. IS 2 هذيك 81 24 presque كيف كيف. يلزم ال différence بيناتهم ما يكونش 0,4، ما بين PS 1 و PS 2 ما يكونش 0,4 différence. يكون اكثر من 0,4 معناها نحن عملنا غلطه، يلزم نعاود l'essai. معناها هذيك يسموها قريتها قبل في ال physique delta ترى شنو معناها نتاع الخطا. delta اي l'erreur. voilà l'erreur physique. علاش قلت لكم ذكرتوني في physique، قضية physique chimie. voilà هذه باش نعملوا l'humidité، الرطوب، درجه الرطوب. نحطوا القهوة هنا وتعمل OK من هنا. test. هذه المرحلة PS هذه presque كيف كيف، اما احنا غاديك اصعب PS لاني 81 8 وهنا l'humidité. l'humidité 9,3. و l'humidité اش ما تبدا طالعه خير ولا اش ما تبدا ناقصه؟ تبدا هابطة خير، تبدا كل ما تبدا هابطة يعطي فيها bonification logiciel، كل ما تبدا طالعه لا. قد ما تكون طالعه قد ما تكون منتجه، معناها مبلوله السلعة مبلوله توصل mais ال qualité مش باهيه. تولي تعطي اكثر في الميزان. ايه وتنجم تنبت تولي germé. في giron هنا donc انتم تشريوا القمح من الفلاح، مش القمح، نعم تاخذوا من عند الفلاح بعد تبيعوا للدولة. اي والدولة تبيع لك للتحول. شنو هي الفازة نتاع ال pourcentage هذيك السوم اللي تبيعوا به رجع كما قبل، خاطر جات فترة يظهر ال barème. اي ال barème. ثم الميت هذا تفرقع. هذا par exemple كان في قص ب 5733 فرنك à partir من 54% 54% ولا 100% كيف كيف، فهمتني؟ توا معناها وقع فيه شوية تحويرات، كانت مثلا ال tolérance 20% ولا 30%. Voilà هذه ال tolérance زادت شوية. اي زادت شوية ال tolérance ولت حلوا في الواحد ولت من 30 حتى ل 70 كيفاش. De façon معناها بعد تولي كما واحد من الفلاحة قال لي ال tolérance كانت ناقصه. اي voilà عاك انت، ولكن من اللي قابل انت للدولة يكون ال tolérance تكبر. Donc فهمت تو هيك ال différence de tolérance. Ça y est تريقل تو. تريقل ثم réfaction double يسموها. فهمت الفلاح يتعاقب على ال impureté ويتعاقب بال casse و grain étranger ويتعاقب عليها مرتين، يسموها réfaction double. كي تفوت 14% تولي تعاقب deux fois تولي 28. لا تعاقب عليها مثلا يقصوا عليه مثلا في ال pénalité ويعاودوا تولي double، تولي réfaction double. تطيح برشا السوق يوصل حتى ل 18000. هذيك العملية تصير نفس الشيء مع لا الدولة. ما عادش عاد برنامج الدولة كيفاش مع الطاحونه يعني معناها انت تبيع للطاحونه. لا يطبق عليه البرنامج هذاك، يطبق عليه، يطبق على الفلاح، يطبق عليه. باهي كي نقصوا ال pénalité على لا اما est-ce que عندها تاثير بعد على ال produit final في الطاحونه؟ على ال qualité نتاع الخبز، على ال qualité نتاع الفرينة. ال barème معناها نخدموا به نحن ونبيعوا به للطواحن معناها ما هذا كله. Est-ce que barème international ولا تونسي برك ال barème هذه؟ لا مش نحن مش نهبطوا في ال barème ال international. ال barème معناها تونسي. حتى في الطمي. Donc هذه خديت échantillon اللي كنا نوزنوا فيه غادي. بعد نعملها في ثانية. 30 secondes. 30 secondes ولا 50 secondes. عندك لا 30 33 هكا ماشية وجاية سيدي. اسمع باين اللي قاعد تمشي وتجي برشا هالمرة بدا يضحك. Donc ثم حاجة مش فيها كانوا كاس هذاك غير صالح. لا grain maigre ال casse ولا ال casse في ال pénalité اللي كنا نحكيو عليها بكري. فركس على المتحدث على l'autre céréale اللي طاح مع القمح موجود في القمح. ذاك الفرينة في القمح، الشعير في القمح، حسب l'autre céréale. هي في l'impureté ها هي. القمح البيض القمح الابيض ذاك اللي تسمى فيه هذاك يتنحى وحده حسب pourcentage. هذيك البيضة تعرف حتى نكتة بيضة تحسب 100%. حتى نتاع عبره حسب 100%. هذاك هو ال pareil. هاي مثلا l'exemple هوريك هذيك. تو هذيك c'est la bonne graine معناها. لا بالعكس، هذه la bonne graine قاعدة هذه اللي نقصوا عليها قبل 5733 قبل توا نقص، لكن تفوت 70% تولي ترجع 5700. هذايا مش تي، هذايا اللي فيها coloration déjà مش تي، وهذايا العقاب هذوما كلهم. هذوما كلهم عقاب. الله المستعان. سلام، بارك الله فيك. انتم جماعة العشر ها؟ دبرتوا حويجه ولا؟ والله ما دبرناش. شيء ما دبرنا شيء. جاينا عشر. شنو هذاك فطور؟ بريك. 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 خذ انا كعك. ما نجمش انا. كبرت ما عادش نجم، كان ناكل بريك نمر. جرب. ولا بريك تو في السخانه. ما عادش تحب تعمل. انا وريني. وريني البريك. والله بريك يعطيكم الصحة. صور على الكاميرا. أنا نصور. بالحق. تولي مشهور أنت تو. الله المستعان. تو حومتك أنت البوك. حتى ما شاف. يا ولدي. ديما يمشي، ديما يمشي. اطلع من قدام. فهمت مال فيهم. هاي برا براسك. برا هاي. ما تقابلت معك في الوقفة الاحتجاجية بتاعت الوقفة الاحتجاجية. قلت لي مناطق سكنية. ذكرت قلت لي ما عادش ثم مناطق سكنية. لا شوف هذيك كلها منطقة سكنية، وراس سبيطار هذيك كلها منطقة سكنية. هذيك قاعد يتصرف فيها المستثمر هذايا، وقبل كان يتصرف فيها هو والمعتمد، وتويكا مازال يتصرف فيها. هو كمستثمر عنده الحق باش لا ما عندوش الحق. ما منطقة سكنية وهي تتبع البلدية، تتبع البلدية واستغلها بنفوذ سابقه. وريونا الدلاعه. دلاعه وطماطم هاي. ورا الدلاعه هاي. ها تغطيو فيه. هاي مو على الشمس. مو على الشمس. هذه علاش ما نحيتوهاش؟ مازالت. مازالت. باش تعرفها اللي مازالت ناقصه. مازالت مو بالكذيب نتاعها. شنو الكذيب فهمني؟ هذاك مازال ما شاحش. هذاك الكذيب كي يشيح معناها. كي يشيح معناها حدث. كل دلاع هذا مغطي هاك شوف يهم. باهي السبا باهي. ان شاء الله باهي. ان شاء الله باهي. ان شاء الله باهي اذا كان تلقى ترويج. لابد باش يجي الترويج. ان شاء الله ان شاء الله. لا ما فماش ترويج. كيفاش ترى؟ تو عملنا زرعنا طماطم نحن. تو قاعد تصور. اي. باهي نحب نسألك سؤال، توصل لي صوتي ولا؟ نحن كفلاح نتاع قبلات، فلاح نتاع قبلات، فلاح الشبان، فلاح الشبان. ما نحب نعرف ناهي الفلاح نتاع قبلات يتبع ولاية تونس ما يتبعوش.